السلام عليكم المغاربة كاملين. قال لي إلا كان الشعب من الحمير يركبه الحكام، انتم فيما كانت شي هيق هيق، ولاش كان شي متشرد ولا كان شي واحد مسكين قلبكم هشيش، عاللي جا مسكين مسكين مسكين. هادو عال معتوهين اللي ما عندهم حتى حاجة. اما مساكن اللي الاختراعات قراو داروا شي حوايج كينوضوا كيقتلوهم كيحيدوهم كيمحيوهم من الدنيا. وفيما كانت شي وحده هيق هيق ولا شي وحده نمص ولا نطلع، هذيك كيطلعوها الفوق، في الاخر كتولي عرفتوا اش غديروا؟ الانتخابات جاية وانتخبوا عليهم وطلعوا لنا تاني شي حمير عرفوا عروسهم، وفي الاخر بداو تبكيو وتغبنوا. معيشة غالية، وراه نتوما اللي دايرين هادشي، راه حتى واحد ما ضربكم على يدكم، راه نتوما فين ما كان شي معتوه كطلعوه مسكين. ها اللي طلعتوها سبتكم، ها اللي غتطلعوها غتولي تجيب ليكم دوك الناس اللي كيقول لكم كتمشيو تجيبوا لنا الجنسيات، ها هي ولات كطلع على ظهوركم وغرقت دايرة مانطا وبيضه وجالسه تطلع على ظهركم. انا ماشي ضدها، كل واحد حظه في الدنيا، وسعدات اللي غمض عليه العكس واحد شوية وطلع. اما راه كاين بعض الناس اللي العكس داير فيهم هك حال فيهم عينيه ما رمش كوع رمش كنخلاوهم عاشوا، وكتبكي وتغبنوا علاش المغرب ما طلعش. المغرب حيت فيه الجهل وفيه القمع وفيه الفقر. الجهل والجوع والفقر راه ماشي في الكرش، راه في العقل. الناس محاوليكم التعليم ومحاوليكم التطبيب ومحاوليكم اش بقى الجهل والجوع. الجوع راه ماشي جوع الفقر الخبز، راه الجوع ديال العقل ما كاينش، الضمير ما كاينش، ماشي متفتح. تابعين وحدين تفرجوا فيهم هما كيطلعوا. دابا اللي شافنا كيقولوا المغاربة، احنا دابا هنايا كيقولنا المغاربة تما بحال هكاك، الكلاخ الكلاخ الكلاخ. واش وحده طالعه كتقول حيق حيق حيق، مسكينه معاقه، هذيك معاقه قالك عندها الماستر. منين جاها الماستر؟ الماستر تا what's your name ما كتعرفهاش. السيد اللي هضر معاه هو ولا كيهضر معاه بالفرنسي، حتى الفرنسي ما كتعرفهاش. ايوا مطلعاها عليكم، خليكم طالعين. المغرب راه غادي عف حافظ كيطلعش، حيت عندنا الكلاخ هنا. الناس طلعوا وداروا حوايج زوينة، نتوما مقالين مسكين هذا شي. الفقر راه ما كاينش في المغرب، والله ما كاين. راه مشينا للمغرب لقينا عين دياب عامرة هك اكوكو، فين ما مشيتي التين ديات كلشي حامر، ما كاين عا الماركة. والمغرب راه ما فيهش الفقر، اللي عنده الويفي وعنده الانترنت راه ماشي فقير، هذاك راه كيتغابى وكيتغابى على الناس وكيدمع. واش الواحد عنده اللي عنده ما ياكل وعنده ما يشرب وطالق يديه ويطلب؟ ها التيك توك راه داروه الناس باش يستافدوا منه، وحنا درناه باش نطلبوه فيه. دابا كلشي داخل، ما كينعسوش بالليل ولا بالنهار، كلشي كيطلب كبيسو كبيسو. نتوما عرفتوا شنو هي كلمة كبيسو؟ كانت في ايامات السبعينات ايامات الثمانينات. كبيسو شنو هي؟ وسيروا قلبوا عليها اصحاب الثمانينات والسبعينات، راكم عاد تفهموها. ودابا كبيسو ولا تخبيسو، حتى اش هاد المصطلحات؟ واحد كاتب شكرا بالالف ولا النون، تا فاش قريتو؟ ومازال كيتكبروا كيقولك حنا درنا وحنا فعلنا وحنا. اشنا هاد الجيل؟ والله جيل جداواتنا تا كان احسن جيل، ما قارياش وخرجت الناس القاريين. قال لي كيتعاطى بالشعر، حنايا نتعاطاو بالكلام الساقط. اش من كلام في كلام؟ سيروا قراو شوية، صحاب التعليم يقريو، واخا دابا راه دايرين الاضرابات حيت ما عاطينهمش. واش رجل التعليم قراو في الاخر دار فيه، ملي طلع ولا في الوزارة قال لي هبط باباه، لا شي علم تعلمت انايا ما يتعلموش الاخرين، نبقاو حنا في الحضيض الاسفلي. المغاربة شوية تكون فيكم النخوه، طلعوا شويه، طلعوا طلعوا، راكم هبطتوا لقاع البير. الجا ما طلعكم ملي وليتو مقابلين الخزعبلات. سيروا قراو، سيروا قراو، شدوا قصص وقراو، شدوا ديال المتنبي وديال هذوك الايام الجاهليه، راكم كانوا عارفين احسن منا في دابا. حنا تقدمنا، ولا عندنا الصواريخ، ولا عندنا الطيارات، ولا عندنا الطوموبيلات، ولا السوشيال ميديا حتى هي غرقنا بهمومنا. حنا الشعب الوحيد الطلاب اللي كيوري سوتو، ويوري ولادو، ويوري كل شيء، كيبيع كل شيء باش ياخد ملاليم. سيروا تخدموا، خدموا على راسكم وعلموا ولادكم يعتمدوا على دراعهم، ماشي يعتمدوا على السوشيال ميديا. السوشيال ميديا واحد المرة غتجي شي حوايج كثار منها، ولا غيحيدوا هاد الحزاق كله ويتهناو. حيدوه. الفقر في المغرب ما كاينش، والله ما كاين في المغرب.